اسمي احمد، تونسي ونعيش البرة، تحديدا في لوس سانتوس. جيت لهوني عندي قرابة 5 سنين خاطر ما لقيتش بها وين في بلادي. نخدم mécanicien. باش تقولوا سافر باش يخدم mécanicien، عاد كان قعد في تونس خير، mais كيما يقولوها خدمة النهار ما فيها عار. اما هوني المشكلة خاطر في الليل مشني كل العباد الكل. التونيزيانو. Vraiment ابهرتني بال skills نتاعك، هيك علاش نقترح عليك انك تولي معانا وتكون تحت حمايتي. سامحني صاحبي، ما نخدم كان وحدي. تو نتقابلوا يا تونيزيانو، تو نتقابلوا. يا احمد وينك؟ مش قلت البارح باش تجيني؟ والله سامحني يا مال، شديت بالخدمه، ماك تعرف السهر نصلح. باهي سماح، غدوه نتلقاو من غير ما تطول. باهي في بلاصه العاده، يا bye. Bye. التونيزينو صاحبي دار فيك تلعب بالنار. اش تقصد؟ شكونك انت؟ ما يهمكش فيا انا شكون، المهم اني نعرف اللي انت تابع ال boss وشافوك جماعتي راه تحكي معاه. لا boss لا شيء، ما عندي حتى دخل فيه الراجل. شو تونيزينو، ما نحبش نعاود كلامي برشا مرات، باش نسألك الاخر مرة، شنية علاقتك بال boss؟ الولاد هاني نمشيو، ال boss جي. يا الولاد نسيتوني، راكم استناو. ظهر فيك تعرفش تخدم وحدك. ميرسي عليك معلم. ما عندي ما نعمل بها الميرسي نتاعك. نحبك تخدم معايا ونوفر لك كل شيء، فلوس، حماية، اللي تحب. قلت لك ونعاودها، نخدم وحدي وما نحبش ندخل معاك. اي نستو كيما كنت نقول لكم، اي انا هو التونيزيانو، واللي صار ذاك الكل كان البارح، اما ما يهمش، لازمني كالعادة نقوم للخدمة. تونيزينو الكومبا. شبيك مفجوع تسخيني مانيش باش نطلعك. ويني امل؟ والله تطلع عملت لها حاجة لما نفسخك منها جيت اياه. ما تخافش ما تخافش، هاي في الحفظ والامان. باش تعمل عليا مزية صغيرة برك. باهي شنو تحب؟ حاجة بسيطة على الاخر، مادامك قريب من ال boss ياسر نحبك تقتله ووقتها نرجع لك قضيتك سهلة على الاخر. باهي اعطيني نكلمها الاخر. OK. هاي. الو احمد، شفما؟ راني خايفة، شنو هي الحكاية؟ وش بيعيط لك تونيزيانو؟ راني ماني فاهمه شيء، منعني يا مان. ما تخافش امل، راني جايك، اقعد قوية. الو الو امل، تسمع فيا؟ fuck، تليفون قص. مالا قلت لي بدلت رايك وتحب تخدم معايا. باهي ما عندي حتى مشكل، مرحبا بيك، برك حط في مخك اللي مش عجبتني الحكاية. هيا نخليك عندي منام. امل هاني جايك. حتى انا من الاول شكيت فيك يا ال boss. استنى يا احمد، صار انت هو التونيزيانو؟ رد بالك وراك. معناها ماشي في بالك باش تعديها علي. والله ضحكتني، في بالي بيك سانقور طلعت حكايتك فارغة، تعرف الحكاية توفهوني تونيزيانو. يا اخي مش في بالي بيك مت. لازم تتعلم تلبس bulletproof، هيك علاش يعيطولي ال boss. Can you love me again? لازم تتعلم تلبس bulletproof. قال اسخايل كان هو عنده منه.